لابس يا سلام عشان ما نتأخرش على الناس. هنروح فين يابا؟ مش احنا متفقين مع عمك عبد الحميد هنزورهم النهاردة بعد المغرب؟ ماشي. طب يلا قوم البس. حاضر يابا. ما كنتش اتمنى تفتكري اجمل ليله في العمر كده. تتكلمش بقى عشان ما تتعبش. بتفكريني بامي لما كانت بتلبسني هدوم المدرسه. ايوه انا فعلا امك واختك لحد ما تخاف. اسند بقى عليا. انا تنام كويس يا عزه. صدقيني مش محتاج تسندي. لا محتاج. الدكتور قال ممنوع تعمل اي مجهود لحد ما ربنا يتمم شفاك ان شاء الله. شكلك كنت مبسوطة انك خلصتي مني الكام يوم دول. انا طالع لحد فوق وانت ما تتعتعش من هنا. سلامة سلامة. عماد رجع من المستشفى. ادخل. ادخل يا عريس. انت النهارده لازم تدخل الاول. ما يصحش يعني انت اللي لفت برضه. يا تخش يا واد. انما ايه رايك يا سلامه في العروسه؟ بنت زي القمر. هي مسترجله شويه انما حلوه. حلوه. مش شبه عزه خالق الناطق. عزة مين يا ابني؟ دي مفيش فيها شبه منها خالص. يعني ايه؟ ما انا ازاي حسيت انها شبه عزة قوي كده؟ سيبك من عزة وخلينا في المهم. احنا نديهم فرصة كده قد شهر يجهزوا نفسهم وبعد كده نعمل الفرح ونفرح بيك. واتجوز عزة؟ سلامة عقلك يا سلامة يا ابني. احنا بنتكلم عن ظريفة. طب احنا هنحتاج لقرشين كده نجيب بيهم هدية. خد امسك يابا. دي كل الفلوس اللي معايا. خليهم معايا. انا مش عايز حاجة. خليهم معاك يا سلامة وأنا لما عاوزهم هقول لك. خليهم معاك يا بابا مش عايز حاجة. متأكد ليه يا ابني؟ ببص على هدوم عز. من بكرة الصبح لازم نبقى في اسكندرية يا عماد. اتكل انت على الله وانا يوم ولا اتنين وهبقى حصلك. لا يا اخويا ما ياكلش معايا ولا انت تعمل لي فيها عريس وتأنتخ كالعادة. يا شيخ روح اتنقل. هو انا عارف اقبى عريس؟ اصبر بس لحد ما الجرح يلم وهبقى اجي معاك. ما ينفعش يا عماد. الحكاية كده هتبقى مننا. اي تأخير او لكاعة الدنيا هتبوظ. والله حلوة الشقة. ظبطت بعد ما اتوضبت. بتعيرني يا سعيد عشان مسلفني قرشين؟ ما انا يوم وقفت جنبك وساعدتك. يا عم خلاص مش هنسيح لبعض. وان كان عليك انت وعروستك اخد لكم شقه جنب في اسكندريه وهو بيبقى شغل جنب شهر عسل. السلام عليكم. اهلا اهلا اهلا. اهلا وسهلا يا سعيد. ازيك يا عروس؟ الحمد لله. ما كنتش عارف ان الجواز بيحل كده. جواز ايه؟ الله يخرب بيتك يا سلامه. ربنا يخليك ده من ذوقك. بجد انا مش عارف ارد لك الجميل ده ازاي. انا هفضل مديونه لك طول عمري. ايه يا عزه؟ انت اختي وعماد اخويا. وبعدين يا ست ما تقلقيش قريب قوي هترد لي الجميل ونبقى خالصين. روح عزه هات الشاي والكحك. ثواني معلش كنت بغير هدوم. بنت حلال والله. هو انت الجرح تعبك قوي عمده يا رزالتك يا اخي. وبعدين تعالى قول لي هنا. انت عايز عزه ترد لك الجميل ازاي؟